ايه الفيديوهات دي؟ انت بعتها لمين؟ انت بعتها لمين؟ انت بعتها لمين الحاجات دي؟ انت اتجننتي؟ يا نهارك اسود، انا نايمه. ايه ده؟ ايه ده؟ هي البت دي قاعده جوه كل ده ليه؟ وبعدين قافل الباب عليها ليه؟ دي بقالها حبه كتار. بعدين دي قالت لي انا جابت هدوم، استلمت الاوردر، دخلت، انا قلت هتطلع. ايه ده كله؟ لا ده في كده في حاجه. ايه ده في ايه؟ انت بتخش عليا كده ازاي؟ انا بغير، انا عريانه. انت عريانه؟ ايه التليفون اللي انت حاطاه ده؟ بشوف اللبس اللي انا جبته ده بقيسه علشان اصوره واشوف اللبس ده ايه. انت ازاي يعني بتخش عليا كده؟ انت بتصوري نفسك وانت كده؟ اه. يا نهار اسود، انت بتقولي ايه؟ انت اتجننتي؟ انت جالك هبل اللي انت اللي فيه ده. انت ازاي تعملي حاجه زي كده؟ انت في ايه مالك؟ ايه ده؟ انت الناس بتكبر بتعقل وانت بتخفي. انت واقفه عريانه وبتتصوري وانت لابسه حاجات بتاعت بيت خفيفه، بتصوريها لمين؟ انت بتصوري الفيديوهات دي ليه؟ يعني ايه يعني؟ انت اتجننتي. شيلي التليفون ده. هو ايه ده؟ انا اللي غلطان. باب اوضه ما يتقفلش على بنت، انت ما تقفليش باب اوضه. ايه هاتيلي ده؟ التليفون، هاتيلي التليفون يا اختي. ده تليفوني ليه يعني؟ عارفه لو سمعت صوتك يا بت انا هحط الشبشب جوه بقك. هاتيلي التليفون يا بت. التليفون اهو، اتفضل. انت انا ليا حرام عليك. بصورهم ليا. ليكي ايه؟ انت بعتها الحاجات دي لحد؟ لا. انت مصوره نفسك كده ازاي؟ انت مصوره نفسك ازاي كده؟ يعني ايه مصور نفسي عادي؟ يا نهار اسود علينا، يا لهوي على فضيحتنا، يا لهوي يا لهوي يا لهوي. استر علينا يا رب، استر علينا يا رب. حافظوا على بناتكم، ما تسيبيش بنتك قاعده لوحدها في الاوضه، ما تقفليش باب على بنتك، خلي عينك عليها. ربنا يحفظ ولادنا يا رب.